شقتي اتسرقت، وأيوه أنا بقولها كده، شقتي اتسرق من جواها كنز. الرقم اللي بنتكلم فيه مش بسيط خالص، بنتكلم في حوالي 500 مليون جنيه. الرقم ده هو إجمالي الحاجات اللي اتسرقت من شقة الدكتورة نوال الدجوي، واللي مش أي حد يعني، دي رئيسة جامعة 6 أكتوبر في مصر. الخبر نزل زي القنبلة، ومصريين وعرب كتير اتفاجئوا وقالوا معقول؟ نص مليار جنيه محطوطين في شقة؟ ليه مش في البنك؟ مين اللي سرقهم؟ والفلوس دي جت منين أصلاً؟ وإيه دخل أولاد الفنان الراحل نور الشريف في الموضوع؟ ده كمان في ناس بتقول إنهم متهمين بسرقة مليون جنيه. الأسئلة كتير واللغط أكتر، وإحنا جايين النهاردة في حلقة جديدة من شارع الحكايات علشان نفهم ونفك الشفرات ونقول لحضراتكم بالظبط إيه اللي حصل. نبدأ من الحدث الأساسي اللي شاغل دماغ الناس كلها، قصة الدكتورة نوال الدجوي، رئيسة مجلس أمناء جامعة 6 أكتوبر، واللي بلغت إن شقتها اتسرقت، واللي اتاخد منها مش مبلغ بسيط، ده كنز حقيقي. طب إيه علاقة ده ببنات نور الشريف؟ وليه بيتقال إنهم سرقوا مليون جنيه؟ ده اللي هنعرفه كمان شوية، بس الأول خلونا نبدأ من البداية. الحدث بدأ لما الدكتورة نوال راحت بنفسها لقسم الشرطة وطلبت تقابل رئيس المباحث، وقالت له إن الموضوع مهم وخطير. ابتدى يسمع منها وبدأت تحكي له القصة اللي خلت الكل يفتح بقه. قالت له شقتي اتسرقت ومن جواها كان في كنز، والكنز ده مش مجاز ولا تهويل، لا ده كنز بمعنى الكلمة. قالت إنها كانت محتفظة في شقتها ب50 مليون جنيه كاش، وكمان 15 كيلو دهب أو أكتر شوية، وحوالي 3500 جنيه استرليني، وشوية ملايين كده بالدولار، مش جنيه يا جماعة، دولار. يعني الإجمالي يوصل لحوالي 500 مليون جنيه تقريبا. رقم يخض، مش كده؟ تخيل كده معايا، كل الفلوس دي محطوطة جوه شقة، مش في بنك ولا خزنة حكومية. يعني طبيعي الناس تسأل هي البنوك اتعملت ليه؟ ومنين جت كل الفلوس دي؟ الدكتورة نوال ردت وقالت إن الفلوس دي ميراث عائلي، وهي قررت تحتفظ بيه في البيت. بس لما بدأت تحس إن في حاجات ناقصة، قررت تعمل جرد للمحتويات، واكتشفت إن في حاجات كتير فعلا اختفت. قالت إن آخر مرة عملت فيها جرد كان سنة 2023، ولما عملت الجرد الأخير اتأكدت إن الفلوس والذهب اتسرقوا، والكارثة الأكبر إنها شكت في حد من قرايبها، وقالت إنه هو اللي ورا السرقة. طبعا بلاغ بالشكل ده خلى وزارة الداخلية ومديرية أمن الجيزة تتحرك فورا. يعني مش سرقة عادية، ده كنز حقيقي اتنهب من بيت شخصية عامة. وبمجرد ما الخبر نزل على السوشيال ميديا، الناس كلها اتقسمت، ناس اتريقت وناس استغربت، وناس تانية بدأت تسأل هل قانونا ممكن أي حد يحتفظ بالمبالغ دي في بيته، ولا في مسائل قانونية؟ إيه رأي القانون في حاجة زي كده؟ أسئلة مشروعة فعلا. الموضوع بقى ترند والدنيا اتقلبت، خصوصا إننا بنتكلم عن مبلغ ممكن يحل أزمة دولة، يجوز شباب كتير ويغير حياة آلاف. بس وسط الكلام ده كله نرجع للسؤال الأهم، لو معاك المبلغ ده هتشيله فين؟ الدكتورة نوال كانت شايلة الفلوس دي في خزنة ضخمة جوه شقتها. يعني اللي دخل وسرق أكيد كان عارف هو داخل على إيه وبيفتح إيه وهيلاقي إيه، والأغرب إنه خرج من غير ما حد يحس. ناس قالت السرقة دي محتاجة عربية نقل، وناس تانية قالت لأ أكيد اتعاملت على مراحل. بس لحد دلوقتي محدش يعرف التفاصيل بالظبط، وطبعا الشرطة شغالة على قدم وساق علشان توصل للمتهم الحقيقي. نيجي بقى للجزء التاني من القصة، واللي زود البلبلة أكتر، بلاغ ضد بنات نور الشريف. أيوة زي ما حضرتك سمعت، في بلاغ رسمي اتقدم في قسم شرطة الجيزة من مهندس بيتهم فيه بنات الفنان نور الشريف إنهم سرقوا منه مليون جنيه. إزاي حصل الكلام ده؟ ببساطة البنات عرضوا عليه قطعة أرض ب33 مليون جنيه. المهندس قال لهم أنا موافق أشتري وهدفع لكم مليون جنيه عربون لحد ما أكمل الباقي. وبالفعل دفع المليون جنيه، بس بعدها التليفونات اتقفلت والكلام اتغير. مرة قالوا له رجعنا في البيع، ومرة قالوا له مفيش فلوس ترجع. الراجل فضل يلف ويدور ومفيش فايدة، لا رجع فلوسه ولا خد الأرض. فقرر يروح القسم ويعمل محضر رسمي ويتهم بنات نور الشريف إنهم خدعوه وسرقوا المليون جنيه. وبما إنهم شخصيات معروفة، الراجل طلب تدخل الجهات الأمنية والنيابة. وبمجرد ما الخبر ده نزل، الناس ربطت بينه وبين قضية الدكتورة نوال، وقالوا
دول اللي سرقوا نوال الدجوي، بس الحقيقة لأ. أنا هنا فصلت لكم كل قضية لوحدها، ووضحت لكم إن القضيتين منفصلين تماما، بس تصادف إنهم حصلوا في نفس الوقت، فالدنيا لخبطت. دي كانت حكايتنا النهاردة. وقبل ما نقفل، قول لي رأيك، لو كنت مكان نوال الدجوي هتحتفظ بالكنز ده في بيتك، ولا هتحطه في البنك، ولا تحفر له حفرة وتداريه في الأرض؟ استنونا في حلقة جاية من شارع الحكايات، واشوفكم على خير. سلام.